غنخليكم دابا تشوفوا واحد الفيديو ديال شنقريحه علاش تيكره المملكة المغربية الشريفة. واحد خونا داير له السام، هذاك خونا شكون هو؟ هو شنقريحه اللي راه دابا هو رئيس الاركان ولا سميتو المهم ديال الجزائر، فهمتوا؟ وهو عنده ذكريات معنا وذكريات زوينة، هذاك الشيء علاش تيكرهنا، ما تيحملش شي حاجة سميتها المغرب، وما كرهش هو يمسح شي حاجة سميتها المغرب باش يتمسحوا له شي ذكريات راهم في راسو دوزهم في حبيب بيس في 1976. شتي علاش؟ ورحمة الله وشكرو حنا ولاد الناس ورحنا مسلمين، وانت درنا فيك النفس، درنا فيك النفس ورجعتي تبارك الله شان وهمه في الجزائر. شتي المغرب شحال زوين.